مع الاسف الشديد البطولة تاعنا لازم يكون عنده الواحد الجرأة والشجاعه، ضعيفة يعني، بكل صراحة ضعيفه. وين قليل وين تشوف، قليل قليل كي تشوف مباراة قويه. الناس كل، كالصحفيين كالمناصرين كالمسيرين، يحير يعني، يقول لك الاداء اللي شفناه اليوم ما عندناش. الان لازم نعيد النظر، ليس في سياسة وفاق سطيف، في سياسة الكره الجزائرية ككل محليا. كيف نرفع مستوى هذه الكره؟ هل هي امكانيات بشرية وهياكل؟ احنا غايبين، والدليل توصل اليوم مباريات. لازم الانصار ثاني يتريثوا، لازم يكون كاين العقلانية شوية. يعني هذا رانا عندنا الرقم القياسي في العالم في ال huis clos. احنا الجزائر عندنا الرقم القياسي في المباريات بدون جمهور، وهذا السبب لازم الانتماء وردة الفعل لازم يكونوا مختلفين. ما يكونش الانسان يحب فريقه الى درجه وين يولي فيه عنف وفيه، بالعكس لازم يتقبل، تكون عندنا ثقافة الهزيمة، تكون عندنا ثقافة أن الفريق ما راهوش في المستوى. لازم الإنسان يترفع.